بص كده، ده واحد من أقدم طرق بناء البيوت في اليابان. خشب بس ومن غير ولا مسامير معدنية تقريبا. بيعتمدوا على تعشيق الخشب في بعضه بدقة عالية. الطريقة دي شكلها بسيط بس اللي وراها هندسة معقدة جدا. كل عرضة خشب بتتركب في اللي بعدها زي بازل ثلاثي الأبعاد. مفيش فراغات عشوائية ولا تركيب سايب. التعشيق نفسه بيسمح للخشب إنه يتحرك حركة بسيطة جدا من غير ما يفلت أو يتكسر، وده بيساعد المبنى يمتص الصدمات بدل ما ينهار فجأة. وعشان اليابان من أكتر الدول اللي بتتعرض للزلازل، البيوت الخشبية التقليدية بتكون أخف وزن وأكتر مرونة من المباني الخرسانية التقيلة. حتى الخشب مش أي خشب، بيسيبوه ينشف سنين في الهواء عشان تقل نسبة الرطوبة وما يعوجش بعد التركيب. قبل ما يتنقل للموقع، كل قطعة بتتقص وتتعلم بدقة زي قطع ليجو كبيرة، وفي مكان البناء بيجمعوا القطع في بعض والهيكل الأساسي بيقف في وقت قصير نسبيا. الطريقة دي مش منتشرة في كل بيوت اليابان الحديثة، لكنها لسه مستخدمة في البيوت التقليدية والمعابد وبعض المشاريع المعمارية الخاصة. بيت من غير مسامير كتير ومن غير خرسانة، بس خشب متعشق صح. سؤال بقى، لو قدامك بيت معمول بالطريقة دي، هل تثق فيه وتسكنه؟ وأخيرا، لو عجبك الفيديو اضغط لايك وشير وتابعني وانتظر المزيد. شكرا.